من بعدها اكتشفنا انه العميل كمان بيحب انه الجهاز مو بس تكون جودته ممتازة وال design الخارجي كمان مختلف وانيق. صرنا نهتم بهاي النقطة، بدلنا موديل العلبة، صرنا نهتم بانه المراحل اللي نحطها ما على مزاج السوق، نهتم فقط بالجودة، يعني نستهدف الطبقة اللي بتهتم بانه تحصل على منتج فلتر مياه شرب عملي فعلي 100%، ما مهتمة لعدد مراحل 10 و20 و30 و40 و50، ما مهتمة لكلمة LG او غير LG، ولا مهتمة لهي الامور. بدي انا بالفعل جهاز عملي اخذ منه مياه صحية. فكل زبون كان مشتري عندنا من الدفعة الاولى، وحتى باول دفعة اشتغلنا فيها بعام 2022 الشهر الثاني، عملنا مسابقة لكل الزبائن اللي اشتروا سحب على سبائك ذهبية. تقريبا بفترتها كنا حاطين نحن استهداف 500 زبون.